السلام عليكم. اليوم نديرو فيديو بسيط تاع programmation l'effacement تاع ال A01. اول حاجة نديروها بعد ال branchement électrique 220، نطلعو les switch 3 و 4. هذه اول حاجة نديروها. Pour la programmation تكليكي هنا une seule fois كيما هنا، تجيب télécommande، تكليكي 5 secondes. نشوفو بلي تبروغرامات. Pour l'effacement نابيو على القفله اللي بروغرامينا بها، تشعل طويلة تطفى، بعد نبداو نحسبو 1 2 troisième geste نحيو دينا، تبقى تسينيالي rapidement. بعد نسيو télécommande.